Thank you كثير، عن جد عن جد شو بعقد، كنا خيفانين عليكم. بس بدي اخبركم شيء، انه الشيف جوا، شيف شادي تحمس وبده يجي يعمل show معكم. يلا شيف، يلا شادي، يلا شادي، يلا. بس انا بدي اطلب شغله من الشباب. جوزيف، بدي اطلب شغله من الشباب. شو؟ بدي اياكم، مرحبا شباب، يعطيكم العافية، بتجننوا. جربوا تعوروا. لا، بدي اياكم تعملوا show من فوق، من فوق الشيف شادي. انا بدي اقول لهم شغله، بس في واحد منهم فات على المستشفى، مين هو؟ اذا مفكر تفوت مرة ثانية حدا يدعسني لنشوف. يلا نام شيف، نام شيف، هون هون هون. يلا شباب. لا شيف خليني من فوقه هيك. يلا خليه هيك. سلم لي على اولادي. لحظة، ولا يهمك شادي، ولا يهمك، خلص ولا يهمك، انا بالشهر رح مرقهم $100 كل اخر شهر. يلا ايه يلا حاولوا ال show. بس انا بحب اعرف شو احساسك شيف؟ انتبه لعملتي يا جوزيف على اولادي، الله يخليك. بس شباب، مين اشطر؟ محل كل واحد لعبه. طيب يلا تفضلوا، نحن بانتظار هاي اللعبة الاخيرة. بس هيك يا امي، يا امي شايف ما تتحرك. بعد بعد. لا شادي قوم قوم، دقيقة دقيقة بعد شادي مرة. ما بستغني عنك. شايف شايف، بس فتح فتح، okay فتح عينك، نزل ايديك وخليك شوف، يعني عيش اللحظة. لا خليه خليه مخبى، خليه مخبى عينيك. طلع. برافو شيف، كبرت بعيني. الحمد لله على السلامة. خلص هبه، thank you على هال show حلو. طبعا شباب يعطيكم الف عافية، موفقين، good luck ان شاء الله. هيك الكل بيتمرن منكم بهالطريقة حلوة، والرياضة تصير بمتناول الجميع. كمان بدي اتشكر علي وكمان باسل، thank you كثير لكم. ان شاء الله بنشوفكم هيك بعد انجح بهذا الشيء اللي عم تعملوه. Thank you. طبعا نحن break قصير وبعدها بنعود للمتابعة وبنكمل نحن وياكم عالم الصباح مع ضيفتي لك اي ضيفتي انا. انت هلا مش قادر ليه قلبك عم يدق لهون سامعه. مع شيف شادي وضيفتي طبعا، خليكم معنا.